السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. وفيديو النهاردة هنشوف إزاي نشغل النايت مود للواتساب. إيه هو الدارك سيم أو النايت مود أو السيم المظلم أو الغامق؟ ليه بنعمل الدارك مود أو الدارك سيم؟ أول حاجة اللون الأبيض بيسبب إجهاد للعين. تاني حاجة بيستهلك البطارية. طب ليه بيستهلك البطارية؟ لأن البكسل بتبقى منورة على الآخر. أول حاجة هنخش على الجوجل بلاي ستور، نفتح الواتساب، نعمل أبديت لأحدث نسخة من الواتساب، يعمل لها انستولينج، نفتح الواتساب. أول حاجة هندوس على الثلاث نقط اللي فوق دول، more options، نقول له settings، نقول له chat، نقول له سيم اللي هي اللايت سيم ده، هو معمول على اللايت سيم، نحوله للدارك سيم، نقول له اوكي. كده اتحول الى الدارك مود. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص النهارده. ويا ريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم.